السي اخنوش بالنسبة للكرة والتيرانات. تيرانات، الله يا ودي، تيرانات لابد، الفلوس موجوده، عوض terrain واحد نديرو ثلاثه. بغيت نسولك عاوتاني بالنسبة للمهرجانات ديال التلواس والشطيح والرديح. خليو المواطن يدوز ويشطح ويفوج على راسو. الله يا ودي، ما طلبتو غير الموجود، الفلوس كاينه. تهلاو ليا في الفنانة ديال الخارج، اما الفنانة ديالنا راهم مولفين على الميزيريه، هي اللي كتخليهم يبدعوا. سي اخنوش، الصحافة ديال المرقه راهم كينغمسوا في التفاهه، غادي يخرجوا على المواطن. وانت مالك غاندي؟ الصحافة ديالنا خصها تكون مرتاحه، خصوصا الباترونات اللي كيقجوا الخبار وكيوجهوا الخط التحريري. اما الصحفي خصو يكون مقرد باش يبقى عنده الحس الصحفي ديما خدام، حيت الا شبع غنلقاو معاه مشكل. وهذا واحد البونيس زايد للذباب الالكتروني باش الاعداء ديالنا يبقاو غينشوا. سي اخنوش، السبيطارات راه حالتهم حاله. ياك المغاربة عندهم البوماده الصفراء كتداوي كلشي. حنا كندعموا المصحات الخاصة باش ما يفلسوش. واش بغيتي نقادو السبيطار العمومي ونخليو الكلينيكات يسدوا؟ مع من غنربحو حنا؟ الناس راه مستثمرين الفلوس. التعليم العمومي مكرفس، راه أربعة في الطاولة وشي مدارس لا شراجم لا سقف لا أساتذة. أربعة التلاميذ في طاولة وحدة، بلا شراجم بلا سقف بلا أساتذة، هذه راها تربية على الصفر. اللي بغى يقري ولادو يضرب يدو لجيبو. واش بغيتي صحابنا الطاشرونات ديال التعليم الخاص يديروا faillite؟ الناس راه حاطين رزقهم.